السلام عليكم ومرحبا بالجميع معايا. اليوم غادي نقترح عليكم هاد الوجبة ديال الغداء خفيفة، غداء او عشاء خفيفة زوينة، كتجي ساهله وسريعة دغيا كتحضر وكتعجب الوليدات، والوليدات اللي ما كياكلوش لينا بحال هكا الخضار والطماطم وهادشي هكا كياكلوه. هنا عندي 3 ديال البطاطات كبارين، غادي نقطعهم دوائر وغادي نديرهم يتسلقوا مع الماء والملح. هنا غادي ندوز للدنجال، عندي واحد 2 دنجالات كبارين. وهنا البطاطا والدنجال على حسب الافراد، يعني تقدروا تزيدوا الدنجال، تزيدوا هذا، وتقدروا تنقصوا، يعني على حسب الافراد. غادي نقطعهم هكا شرائح. نقطعهم بالطول. غادي نحيد لي ديك الجلفه الفوقانيه، غادي نقطعهم هكا بالطول. غادي نرشو بشوية الملح باش منين نجي نقليه يكون بنين ما يكونش باسل. هنا عندي مقلة دايرة فيها الزيت غنقلي فيها الدنجال، وعندي هاد المقله دايرة فيها البصله وغنحك فيها واحد الثومه 2. البطاطا راها كتسلق. يعني انا كنحضر كلشي حدايا، كلشي في دقه. هنا الدنجال غنديرو يتقلى. هنا غنجيب واحد 250 غرام ديال الكفتة ديال البقري، غنديرها مع البصله، عندك الثومه، عندي العطريه ديال التوابل ديال الكفتة، عندي معلقه ديال البزار، معلقه ديال البابريكا ديال التحميره تكون كبيرة، وغادي نشحر كلشي مزيان. عندي هنايا واحد شوية ديال القزبر والمعدنوس مقطعين كنسم بيهم. عندي الزعتر كنحكو هكا بين يديا دغيا كيتحك. هاي الكفتة بعد ما شرملتها، الدنجال تقلى، البطاطا سلقتها درتها تصفى، صفيتها باش تقطع ليا من الماء. وغندوزو للمرحلة الاخرى. هنا بعد البطاطا ما تسلقات غادي ندهنها بالزيت، غنديرها في اللاطه اللي غتدخل الفران، وغادي ندهنها بالزيت مزيان، ونرش عليها شوية الملح وشوية ديال البزار، وغادي ندخلها الفرن باش طيب، باش تحمر. ديرها لها غير نص سلقه، ما سلقاش مزيان، غير نص سلقه. هنا عندي لاصوص ديال مطيشه، حكيت مطيشه 2 معالق ديال 2 معالق ديال الزيت العود، لاصوص، الثومه، البزار والملحه صافي فقط. وغادي نخليها حتى هي تشحر مزيان هكا. كترجع ملي كتشحر، هذه ما كنديرش فيها العطريه، كندير فيها غير البزار بوحدو. البطاطا بعد ما دخلتها الفران ها هي تحمرات. غادي ندوز باش نبدا نعمر في المول. هنا درت ديك la sauce اللي صايبت هي الاولى. غادي ناخذ الدنجال غنستفو هكا بالطول، كتجي غزاله هاد الاكلة، كتعجب الوليدات، كتجي هكا للعشاء ولا للغدا كتجي زوينة. ديك الكفتة اللي شرملت وتبلتها بالتوابل والزعتر وهذا، ها هي غنديرها حتى هي من الفوق دنجال. بقاو عندي واحد جوج ديال الدجاجات درتهم من الفوق، درت يعني بشوية ديال la sauce بقات. وغادي نستف البطاطا اللي سلقتها نسلقها ودرتها في الفران بشوية ديال الزيت والبزار والملح، دخلتها الفران تشوات، كتجي فيها طعم غزال ملي هكا كتشوى في الفران. كنبقى هكا نستف فيها حتى كنستفها كلها في المول. نتوما ديروا يعني داكشي اللي على حسب نتوما شحال في العائلة، تقدروا تكثروا تقدروا تنقصوا. دابا غادي ندوز لاصوص اللي غادي نرافق معاها. عندي هنا بيضة، عندي المايزينا 2 معالق، عندي 2 كيسان ديال الحليب يكون بارد، وغادي نحرك كل شيء ونشعل عليه البوطه. ندير شوية ديال البزار، وخاصني ملي نشعل البوطه وغنديرو فوق البوطه خاصني نبقى نحرك، ضروري خاصني نبقى نحرك. حتى يعقد، حتى يولي بحال البيشاميل. هذه صوص ماشي البيشاميل، المهم صوص بيضاء. من هنايا غادي ندير الفرماج النوعية اللي بغيتو، انا درت هذا الفرماج هاد النوعية، نتوما ديروا اللي بغيتو. صافي بعد ما عقد ليا la sauce غادي نديرو نوزعو في ال moule. هنا راه دايرة الفران كيسخن، شاعله عليه على 200 درجه فوق والتحت. صافي كندخل ال moule ديالي للفران ها هو، وكنرش من بعد حتى كيقرب يطيب، يعني حتى دوز واحد 10 دقائق. كنحل الفران كنرش عليه واحد شوية ديال الفرماج من الفوق، وهذا هو الشكل النهائي. رافقته بهاد les salades هادي اللي درت فيها بزاف ديال المكونات. ايوا بالصحة والراحة.